أفضل 4 ساوند افكت مهمين جدا في الإديتنج. أول افكت معنا واللي هو الرايزر، وهذا مثل الصوت اللي سامعينه هلا، وهذا بيستخدم حتى تبني تنشن أو سسبنس. ثاني افكت معنا واللي هو الامباكت أو الهيتس، وهذا بيستخدم حتى نركز على شيء معين. الوش، وهذا بيستخدم معظم الأوقات في الترانزيشن. واخيرا الامبيانس، وهو بيكون الصوت الموجود بالخلفيه مثل السيارات، صوت السيارات او العصافير او الى اخره. واهم شيء يكون لابق للمكان اللي انت فيه. تعال اخبرك على